السلام عليكم. هذا عسل الجبل، جبل قهر. شوف شوف العسل كي داير 100%، سبحان الله، concentré. هذا la récolte le 20 اوت 2022، غير هادو ليام، juste pour la consommation، كاش دوا ولا c'est tout. لأن واحد تقريبا قريب plus de 7 كيلو، بالك واحد 10 كيلو هكا بالشهدة. الله يبارك، ما شاء الله. la recette هادي طعام العنب، voilà، ولا بصلة râpée، bon العسل راه يشرب هذاك الطعام، voilà. هذا العنب بالك تاع البرج، il est unique، هذا يخدمو منه الزبيب، حاجة بروحها جاي معسل. العنب هذا il est typiquement تاع البرج معسكر. واحد الوقت كانو يدو العنب la présidence، يجو يدو العنب من البرج، qualité extraordinaire. كاين des parce que الأرض مليحة بزاف. Voilà، bon appétit، السلام عليكم.